الأمازون. إن الأمازون هي عبارة عن غابات استوائية تقع في المنطقة المركزية بأمريكا الجنوبية. تعيش في هذه الغابات العديد من الحيوانات إلا أن بعضها مميت. وفي هذا المقطع نعرفك على الحيوانات الأخطر في غابات الأمازون. رقم 6. الكيمن الأسود. يعد الكيمن الأسود من القاطريات التمساحيات التي تعيش في غابات الأمازون، وهي أحد الفصائل النادرة. يعد لونه الأسود من الصفات المميزة له. يبلغ طوله 6 أمتار، وعليه يمكنه ابتلاع حيوانات مثل الأيل والتابير وخنزير الماء، بالإضافة إلى ثدييات أخرى من الأحجام الكبيرة. رقم 5. ثعبان بروتروب أتروكس. إنه ثعبان من فصيلة الإفعوانيات، يعيش في العديد من المناطق في شمال ووسط أمريكا الجنوبية، وهو أحد الثعابين السامة التي تسببت في العديد من الوفيات في المنطقة، لأنه لا يعيش فقط في الغابات وإنما أيضا بالقرب من المناطق السكنية، كما أن له عدة ألوان مثل البني والأخضر، وأحيانا ما يصل طوله إلى 2 متر. رقم 4. سمكة البيرانا. البيرانا هي سمكة آكلة للحوم، وتعيش في المناطق العذبة وفي أنهار أمريكا الجنوبية. عادة ما يبلغ طولها ما بين 15 و 25 سنتيمتر، وعلى الرغم من أنه قد عثر على أسماك من نفس الفصيلة وصل طولها إلى 35 سنتيمتر. وتعرف هذه الأسماك بأسنانها الحادة وشهيتها الكبيرة تجاه اللحوم. بالتأكيد لا تتمنى أبدا الاستحمام في نهر تعيش به البيرانا. رقم 3. العنكبوت الأسود. تعتبر هذه العناكب أحد المشكلات في غابات الأمازون، ليس فقط بسبب شكلها المرعب، وإنما أيضا نتيجة تصرفاتها العدوانية. يعيش هذا العنكبوت الأسود في المناخ الاستوائي، ويصل عمره ل20 عام. ونظرا لحجمه الكبير الذي يبلغ 10 سنتيمترات، يتغذى على الجراد والحشرات وبعض الفقاريات الصغيرة. وعلى الرغم من كونه عدوانيا، إلا أنه نادرا ما يهاجم البشر. رقم 2. العنكبوت البرازيلي. طبقا لبعض الدراسات يعد هذا العنكبوت هو الأكثر سمية في العالم، هذا بالإضافة إلى شكله المخيف وتصرفاته العدوانية. يبلغ حجمه كف اليد، وله أنياب طويلة لونها أحمر داكن، وعينان كبيرتان في مقدمة رأسه، بالإضافة إلى عينين صغيرتين في كل جانب. إن السيقان الضخمة التي يحظى بها هذا العنكبوت تجعل سرعته هائلة، بالإضافة إلى كونه مصدرا للرعب في الزراعات والموانئ الاستوائية. وطبقا لطبيعته فهو يظهر في أماكن غير متوقعة على الإطلاق في المدن. رقم 1. الأناكوندا الخضراء. تقتل هذه الأناكوندا فريستها عن طريق الالتفاف حولها، وهي من عائلة الأفاعي التي تعيش في الأنهار الاستوائية لأمريكا الجنوبية. ومن بين كل الأفاعي تعد الأناكوندا الخضراء الأثقل وزنا، كما أنها تتنافس مع الأفعى المشبكية على لقب الأفعى الأكبر حجما في العالم. وعلى الرغم من أننا نحن البشر لا نمثل جزءا من السلسلة الغذائية لهذه الأفاعي، إلا أنه تم تسجيل العديد من الحالات التي قامت فيها بمهاجمة البشر. وعلى الرغم من ذلك لا تهاجم تلك الأفاعي البشر إلا إذا شعرت بالتهديد، وتقوم بذلك دفاعا عن نفسها. شكرا للمشاهدة، ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.